شذاها مسكنا وريحانا تحمل في ضياتها حبا ووفا. تحيتي أهل الجنة عندما يقولونها فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه أروع من الجمال بل هو السحر الشعر الحلال. اجتماع هذه الوجوه الطاهرة في هذا المكان جمعنا الكرام لكل فن دولة ورجال، كما للخيول فرسان، كذلك للأقلام شعراء وللحروف سلاطين وللكلمات ملوكا. شعراء كثيرون قليل منهم يمتلك أناملا من ذهب تسطر بريقا أروع من بريق الذهب. نبع إحساسهم لا ينبض حينما يترنم الشعر ويصدق فتتنظم أبياته لتحلق بنا إلى عالم من سمو النفحات. حضورنا الكريم، نترككم الآن مع منبر حسن مع الإبداع في الشعر مع شعرائنا من كلية البيان الطالبة عهود الجافي. السلام عليكم. أنا طالبة طبعاً في كلية البيان، اسمي عمود راشد الجابري. القصيدة من كلمات أخوي الشاعر محمد الجابري. القصيدة بعنوان العين راقت. العين راقت بالدموع وجفنها ما بات ينعس في الظلام الأكتم. آه فؤادي ما أصابك مفجع، سالت دموعي وعج جم فمي. أوصافي كبد العروبة هكذا نهب وسلب وانسكاب دمي، ظلم وبهتان وقتل مروة كنا لها في نصل سيف أحسم. فكم من وكم من ثم كم من وكم كم وكم من وكمات كما هن أكمم. فكم من وكم من ثم كم من وكم كم وكم من وكمات كما هن أكمم. كم صاح طفل ما رأى أهلا ولا بلدا ولا بيتا هنيئا منعم. وآخ وآخ ثم آخ ومثلها ما سمعت به أذن ولا نطقت فمي. فهيا وهيا ثم هيا، وإنما هيهات أن يطغى العدو الأعجمي. لنقطعن رقابهم من أصلها ونعلقن رؤوسهم في معصمي. أين الذي في الأرض تخشاه العداء؟ أعلمته جهرا ولست مهممي. محمدا في الكون سهم فردا، عدل وميزان وفخر المسلمين. فيا شعب هيا، فيا شعب هيا، قم ولبي للنداء. لنبيد من وضع الطريق المظلم، لنبيد من وضع الطريق. والحين مع الطالب محمد المعمري. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الطالب محمد عبد الله محمد المعمري. هذه القصيدة من خلف الحفظ الطالب وفداء إلى أصدقائي الأعزاء. يقول: يا من ملكني في السدادة وفاك، فاصبح لكم عندي معزة ومقدار. ما زال ينبض في فؤادي غلاك، وبوصفكم تعجز حروفي والأشعار. إي والله إن القلب ما قد نساك، إي والله إن القلب ما قد نساك. يا أخيار الأصحاب الأخيار الأحرار، أعتز فيكم أعتز فيكم أعتز فيكم وابتدي في هواكم. هذه حقيقة حطها دوم تذكار، هذه حقيقة حطها دوم تذكار.
خالد. الطالبة مآتر المحروقية. طالبة مآثر المحروقية، القصص من تأليف طالبة أبها الجوحانية. وانكسر صوت المواني والحزان مسافرين، واذمعت عين الغريب اللي يخونا مذمعة، جيتك وانا كل لي عتاب في ذيني يا سمين، وبكل خطوة أسرج حدود الجفا مستمتعة. لقيت شايب قلت له يا عم، شفت العابرين قل لي بأرض الوفا كل السوالف ضايعة، رجعت أدور عن طريقة تحتفظ بالعاشقين، لا فراق ولا وداع ولا أماني موجعة. ما سألته الحزن هو ليه ياكل طيبين، ما في أحد قام يمسك ما في أحد قام يمسك بكفة ويمنعه. وجدت في صدر الطريق أشباه ناس مفارقين، وقلت بذبح حزنهم والموت محد يردع. والشاعر اللي يمتلي بالحب مسجون وحزين، وما بكى بس الامل ما عاد يتساهل مع جيتك وبيدي يا سنين، ورحتي ما عندي يدين، ما كنت اظن ان الجفا لا شاف كفي يقطع. والآن مع الطالبة دانا المشايخية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم الطالبة دانا عبد الله المشايخي. قصيدة اللي بقدمها من كلمات الأطفال المدرسية. يقول نفسك لا تظلمها ولا تظلم الناس، ويا ألفت الناس لا تبتليها، مثل ما فيك إحساس للعالم إحساس، والناس مثلك والناس مثلك مثل ما فيك فيها، اللي اشتريك اشتر ذهب والماس، والحاجة اللي ماش لا تشتريها، اللي عمرك فندق مالك نحاس، حوادث الأيام لا تزدريها، نفسك لا تظلمها ولا تظلم الناس، واليا ألفت الناس لا تبتليها، مثل ما فيك إحساس للعالم إحساس، والناس مثلك مثل ما فيك فيها، اللي اشتريت اشتر ذهب والمال، والحاجة اللي ماش لا تشتريها، يضيع عمرك وانت تجمع لك نحاس، حوادث الأيام لا تشتريها، ولا تقول الراي لا صرت محتاج، ولا تقول الراي لا صرت محتاج، والكلمة هي خفيفها لا تحكيها، صوتك على كلمة بلا عدل وقياس أبرك، ولا تقولها وانت عليها حاول تجي مثل الجبل بنت قصاص، ما كل حبات الزمن تشتهيها، حاول تجي مثل جبل من القرطاس، ما كل حبات ما كل حبات الزمن تشتهيها، راس اليوم تحت لبالة الانفاس، راس الطوال تحتك تحتريها، يلي عمرك ودك مالك نحاس، حوادث الايام لا تزدريها، ولا تقول راي لا صرت محتاج، والكلمة هي فيها لا تحجيها، صمتك على كلمة بلا عدل وقياس أبرك، ولم تقولها وتعنيها، حاول تجي مثل الجبل من تقطعش، ما كل هبات الزمن تشتهيها، ناس اليوم تحت بطالة انفاس، ناس اليوم تحت بطالة انفاس، وناس طوال تحتك تحتريها، خلك حديد انفجر وظلة الفاس، تراك لا تشد وتروح فيها، خلك حديد انفجر وظلة الفاس، تراك لا تشد تروح فيها، والبس مثياب المعزة لك الباب، الناس اللي يفرح دربها لا تجيها، ويا بنيك اسم العلاقة على اساس، ضد النفوس اللي تبيك وتبيها، خلك حديد مسجل غرفة الفاس، ترك لك الشمس بتروح فيها، والبس مثياب المعزة لك الباب، الناس اللي يفرح دربها لا تجيها، ويا بنيك العلاقة على أساس، ورد النفوس اللي تبيك وتبيها، يصفك اللي خوته ترفع الله ويبوظ منه سوى ذلك عليه.
ضيوفنا الكرام ضيفا ضيفا، واهلا وسهلا بكم الفا والفا. حضورنا يشرفنا وحضوركم شرف لنا يضفي على حفلنا بهجة وسرور. مذيعا في تلفزيون سلطان في تلفزيون الكويت، حاصل على جائزة أفضل مذيع في الخليج في تقديم البرامج المنوعة في مهرجان القنوات الفضائية، ويقدم حاليا من خلال شاشة تلفزيون الكويت برنامج صباح الخير، وقد كان له دورا بارزا في العديد من البرامج الشعرية المختلفة، وآخرها برنامج ليلة شعر واحد. أهم وأحد الإعلاميين الناجحين في خليجنا العامر، نرحب بضيفنا الكريم عبد المحسن البرقاوي، فليتفضل عبد المطرح مرحبا. منذ أن دعيت إلى سلطنة عمان للأمانة من أكثر من 15 عام، كذا مرة دعيت ولكن تحول الظروف دون أن أكون متواجد بين الأهل والأشقاء، ولكن الحمد لله وفقت في هذه الرحلة لأن أكون متواجدا بين الأهل والأحباب. فكنا عند أحد الشيوخ مساء أمس، قال لي كيف تصف أهل عمان، كيف رأيت أهل عمان؟ فقلت ابتسامة جميلة في وجوه المسفرة، هذا اللي شاهدناه من أهل عمان كافة. أجيك أنا يا عمان وشلون ما أجيك، من طيب حكامك ومن طيب ناصر. أجيك أنا يا عمان وشلون ما جيت، من طيب حكامك ومن طيب ناصر. أفرح ابن وماسك وأفرح الطاريد، يا درس بفنون الأخاء والتماسك. يا عمان أحبك، يا عمان أحبك حب ما فيه تشكيل، ولو أقدر ألمك ببوس راسك. حتى لا أطيل، بدون شك أنتم لم تأتوا لتروا عبد المحسن بل إلى فرسان هذه الفعالية، اللي دائما ما أحسده بمثل هذه الأيام. شاعر له العديد من المشاركات سواء في سلطنة عمان أو الخليج أو حتى في أمريكا، ولكن أبى إلا أن يعرف على أنه ابن كلية البيان. يتفضل الشاعر المنتصر البلوشي. شاعر يعانق السماء بشموخ كلماته، صاحب خيال واسع كالفضاء، شاعر محترف حاز على العديد من الألقاب والأسماء الشعرية، الشاعر المشاكس، الشاعر الوطني، شاعر الشرقية، والآن أشوف شاعر الابتسامة. له حضور ملفت وإلقاء مدهش، شامخ في قصائد الوطن وعذب في الغزل، لها العديد من الأمسيات واللقاءات في الإذاعة والتلفزيون سواء كان في عمان أو الخليج، الحديث حول سيرته يطول والاستماع لقصائده يختصر ما أقول. نرحب بالشاعر تركي الحجسي. Thank you.
تقول الشاعر الكويتي ولا شاعر إعلامي معد برامج إذاعية وتلفزيونية وشارك في العديد من الأمسيات، رئيس اللجنة المنظمة لأمسيات مهرجان هلا فبراير، ساهم في تأسيس العديد من القنوات الفضائية الشعبية، وآخر مشاركته في أمسية صلالة وهو صاحب أوبريت شهير لكم أنتم أشقائنا وأحبائنا عيدي يا عمان، والذي أهداه إلى سلطنة عمان في عيدها الوطني. ويمكن أختي التي قدمتنا ذكرت أنه معد أيضا لبرنامج ليلة الشعر اللي مورطني معاه في هذا البرنامج، ويعتبر هو إذا سمح الحضور بأن نستكمل هذا اللقب ويحمل هذه المسيرة دائما، هو عراب الشعر خالد المحسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنا مرتفعين وايد عنكم. لا حسيتني طويل وايد وأنا طالع. أنا عندي حابة أوجه تحية للحضور الجميل والحضور اللي واقفين وللشباب، تحية خاصة للشباب حسنا قلية، وتحية بعد للمصورين عشان يصورون لي صور حلوة. أنا ببدأ مع الوطن، مطلوب مني قصيدة وأنا ما كنت ودي أقولها بس لأني كررتها كثير. عيال العز، قصيدة أهديها لكل النفس عمانية عبر التاريخ العماني إلى قبور الأجداد في جواهر وشرق أفريقيا، إلى من نشر الإسلام في الصين وسنغافورة. عيال العز، قول يا الله يا معبود يا رب العباد، واللي خلق في الغيب نار وجنة، تغفر فعل الأجداد وتعين الأحفاد وترحم بعد من عاش. والقصد حنة، حنة أهل التوحيد، حنة أهل الضاد ضلع الخليج، وكلها نقدرنا حنا عيال العز في كل ميعاد، حنا أماضية وشيعة وسنة، حنا عيال العز في كل ميعاد، حنا أماضية وشيعة وسنة، خذنا بحبل الله واعتصمة بلاد وترابها كل المذاهب في دنا، من حولها بحرين ورمال ووتاد، واحضانها ديباج اللي لقنا، فيها الشتاء جلاد والصيف جلاد، مل الصبر منا وعشنا بفنا، ان كان سيف الاز للعز نشاد، ابن القبايل بصوبه وسنه، ابن الجلنده للوطن حق ميلاد، شاف علوم الدين اللي يقنعنا، والصلب بن مالك نعم درع وسناد، تشهد سقط را كلمه اللي عزلنا، واليعربي ناصر نوى حرب لو غاب، البرتغال وجيشها ما نسلنا، وان كان قيد اللغم سيفين وسناد، في خنجره تعوي ويقال منا. واحمد بن مالك ذكرته واذا عاد، بتفيض عينه في قبور وفنه، خاض المحيط وقام يكتب للارصاد، كان النجوم بعلمه درسنا، ونجيد للانساب وعلوم الاجداد، بتنطق الاقلام اللي يكتبنا، قالت ادم ابني ترى عنده احفاد، هذا المهلب والسلاطين منه، العز في احمد بن سعيد وقاد، اسس وحد والقبائل عطلنا، وسعيد بن سلطان سلطان الامجاد، كم ساحل يكتب في الامواج عنا، من دار منباسا الى فارس بلاد، والساحل الهندي وما كفينا، كم دولة جابت هدايا وافراد، من قبل ينضب كلهن يطلبنا، آل سعيد امجاد من قلة اسياد، صحيح
يلحق لنا. وسلطاننا قابوس كل يوم يزداد، شوفوا خلايا الدم كلها انفدنا. وسلطاننا قابوس يهل الوفاسات، مكارم الاخلاق ما ودرنا. وسلطاننا قابوس للطيب معتاد، وحن طيبنا عالي خذيناه منه. واللي نوال الخير جيناها جواد، سل ابتسامتنا وما صك سنه. قال النبي للي قصدنا في ميعاد، لا ما نسب ولا ضربنا اهلنا، نتنفس التاريخ واخلاقنا زاد، واسلامنا من غير سيف انه منه. كفو يا الامان تستاهلون. واتمنى هذا الوهج ينتقل ايضا لبقيه الشعراء وعلى راسهم الشاعر خالد المحسن. سعيد في مشاركتي وفي تواجدي في سلطنة عمان الحبيبة. عمان أرض الخير، أرض الكرم، أرض البطولات، أرض الحياة في كل شيء. عمان تزهر وتنعم في ظل جلالة السلطان قابوس بن سعيد حفظه الله ورعاه. أنا من الجهة الكويت وعمان يمكن يربطهم بينهم حميمية جدا، فترابطنا ما ينتهي. وأقول أنا سعيد في هذا التواجد، سعيد في هذا الجمهور. أقول سلام سلام يا أهل الشعر والحب في عمان، سلام يا أهل الشعر والحب في عمان. والشعر حبكة ذكر في كل ميدان، وانا بصابح في نيل سحابة تنبر على ارض المعالي بهتان، تلقى الغيوم برقها مع رعدها يجد صدر الارض وتسيل وديان، تلقى الغيوم برقها مع رعدها يفد صدر الارض وتسيل وديان، تملا مساحات الغلا في خفوق، تسري مسار الدم في كل شريان، وتشرع ابواب الغلا واشتياق للي يحب عمان ويقدر عمان. دار تعز الضيف والشعب للضيف، ترحيبهم واضح ولا في نقصان، من كثر ما نسمع ترى بيت بيت في بيت لما نشعر انه في بيت، من كثر ما نسمع ترى البيت بيت في بيتنا ما نشعر ان الضيفات فيهم وفاء، فيهم تواضع حقيقي. واعطيك عما قلت في الشعر برهان، عيونهم للضيف اوسع من الدار، وقلوبهم للضيف من غير ديبان، تعلقت في قلوبهم ولسنتهم يا مرحبا من قلبي. شعب الكرم، شعب الوفا والمحبة، شعب اللي يبين لك من طيب الإنسان، أفعالهم في مواجهة الضيف طيبة ورفيقهم راضي ولا هم خسران، تربعوا فوق الجبال الموالف وحطوا لهم في قمة المجنشة وتسامحوا على الوفا والمعزة وخلوا وطنهم غير عن كل خلوا وطنهم غير عن كل الاوطان، في ظل من رايع محنة كبار اللي يرجح في المواقف ميزان قابوس، رمز الفخر في كل ديره لسان قابوس، رمز الفخر في كل ديره ولسان وقفاته على الحد مليان. انصف جميع الشعب، ما فرق الشعب والناس تدعي له منصب والناس تدعي له مع صوت الاذان، عز الله ان قابوس حاكم وعاد، وعز الله ان في سبا المجد سلطان، من هيبته من كبر حبه لشعبه يقطع يدين الشر ويهز عدوان، تجمعت فيه الصفات الحميده وشعبه يعيش بخير
ويعيش في امان. اخلص حب الشعب واخلص له الشعب في مجلس الاحسان يا جدع. مجلس الاحسان يكون الاحسان. يا ليت حكام العرب مثل غابوس. غابوس رمز الفخر في كل ميدان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. للأمانة أنا متفاجئ من هذا الحضور الأخير، والشعراء يستاهلوا، وأنا بعد معهم استاهل. ما عليكم زور. طبعا اللي يميزني عنكم طبعا أني أتشرف أن أكون معاكم اليوم، لكن أنا ما بين إخواني وأحبابي وأصدقائي، وإن شاء الله نعد اللي يبيض الوجه. يقول: الشمس تشرق نورها يبصر الناس، إلا أنا الجمهور يبعث لي النور، جمهور مسقط من زمرد وألماس، متشكل ما بين قادات مزبور. هنا رجال لازم ترفع الراس، ترد فكرة بغى الشر مكسور، وهنا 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 صفوف الوسطى كلها إحساس، شوفوا حلاهم كأنها ورد مهدور. طبعا ما ادري اني ارحب بالدكتور فاضل جزاه الله خير على الحضور، ايضا اداره الكليه، الشاعر احمد بن محمد البلوشي يستاهل يستاهل الحقيقه. على راس الحضور غسان ورسودي يقول: نرفع يدينا شكر لله سبحانه على العطايا اللي وهبنا من دهور، اجسل علينا بالعطا والعطابان، وزود العطا صعب توفيه الاسطور، دعوة نبي الله من سالف الزمان، بس بابها العالم من عمان مبهور، واكبر عطايا الله لعمان سلطان، قاد البلاد وعنده اسم الدستور. واكبر عطايا الله لعمان سلطان، قاد البلاد وعنده اسم الدستور، قابوس اللي لا حضر دوم له شان في كل مجلس ما فخر مذكور. قابوس اللي لا حضر دوم له شان في كل مجلس اسمه الفخر مذكور، نظرت ابعد من فكر كل انسان، اقولها والقول واضح وممهور، من هيبته كم صدقها كان سمحان، ومن طيبته حطت على كفها طيور. من هيبته كم صدقها كان سمحان، ومن طيبته حطت على كفها طيور، ينثر ورود السن في كل الالوان، ويجني محبه صادقه فعل وشعور، ولا صدقته لحلته يا سيدي علطان، جينا جماعة ما براحت معذور، حنا أسود عمان يا قائد عمان، أشرد كان مع صف طابور. ما عليكم دور يا أسود عمان يا قائد عمان، أشرد كان مع صف طابور، نخور وادي المرجلة دوم شجعان، كذا تربينا ولا نخاف نقول، يا سيدي واهبين من دون خذلان، رجالك أسودك وأطفالك صقور، ومن زود حبك سيدي قائد عمان، في كل قلب اسم قابوس محفوظ. حتى يكتب تكتب روعة هذه الفعالية، بس ودي فني الصوت بعد إذنك، أي ميكروفون علشان الانتقال الصوت هذا يكون مزعج بالنسبة للمستمعين وبالنسبة أيضا للشعراء، فهذا الميكروفون يكون ثابت؟ أيهم اللي ينتقلون بعد إذنك؟ أنا آسف إخوان قطعت عليكم الشعر، بس لأن أنا أبيكم تستمعون أكثر في مسألة النقل هذا. آخر اثنين. الان نبي راح نبدا على قصيدتين وانا طبعا الاخوان الداعين كان بودي ان الامانه تعطوني اسماء الاخوه الافاضل الموجودين من الاداره والضيوف، لكن انا اعتب عليكم واعذروني يا اخوان، انا جديد على البلد بشكل عام وعلى الكليه، فالعذر ما كنت بدات بالترحيب فيكم. مالك زود تفضل الان حبسي.
برنامج جديد. واضح صوت؟ غير مايك. المنتصر رحب بالشاعر احمد محمد البلوشي، وانا ارجع احبه مره ثانيه. ورحب بالشاعر عياد سيابي. ما اعرف شو بقول. اتمنى اسرق قصايدك يعني، ما ادري اقول عنه. ما اعرف، بس حسيت الجمهور هدى. انا ما احب الجمهور هذا. كيف تسخن هذا انا بعطي قصيده عن الشرقيه. توقع في جمهور في الشرقيه هنا؟ يقول لكم القصيده سطرا بلساني، ويا لقيته كاني بي جنيه. اليوم يومي والشعر ميداني، مملك مجال الساحه الشعريه. رصعتها بالدر والمرجاني، واجمل بنات الكره الارضيه. لك الغرام اجيبها فوزاني، واطلق جنون الشعر والبابيه. واني اصلي والفكر سكراني، والعقل واجه مشكله نفسيه. معها مكبر بس انا حيراني، فلتوسي جدت وسيدتي عفويه. تغزو خيالي وتستبيح امكاني، والحب وطنها التحلليه. محبوبتي في دمي وشرياني، يعني هنا في الدورة الدموية ما مثلها في الإنس ولا الجاري. استغفر الله كأنها حورية، الطول راهي والخصر جوعاني، والكتف واسع والسفاري بحية، عين المهمة حفة الحجاري، وخدود خجلة قمرها وردية، رجو دلال وثمرة الرماني، فوق النعومة بشرة قطنية، متطورة في صبغة الظفراني. كل ظفرة منها مختلف عن خية، أما الشعر منها الحرير يعاني، ومفلته يسحب على الزولية، ويابشت في مشية البطراني، هي شامخة ما تنسى الدولية. تهتز مع البنية التحتية، تشجيعها في الدوري الأسباني، متعصبة والبنت مدريدية. ما حرمت يقول من تكاري، واللي طلعت من بيت الكلية، عاداتها في هزة الفنجاني، ولا سلوم البوش والبرية، متمسكة في لهجة البدواني، متحضرة وأطباعها بدرية، واللي يسأل ويكتب العنواني، يلقى علوم زين بالشرقية. شباب وشاعر شخصية اللي يتعلق فيها ولد زلال، وده يعيش الحب والحنية. خذ لك سمينة واترك العمال. لكن العلاقة بينها العكسية، الطيب والأخلاق والأحضاني، بتوصلك للراحة النفسية. واحذر تشوف اللي تحط الوالي، وايد تحط صبارك السحلية، فبالنزل في الأول والجداني، وتصير دايم ما تعرف غيرية. تدرين مضيبي حبة البلداني، أهلي وربعي خنجر وجنبية، أما مصيره دورة البركاني. أحذر تجيك السكة القلبية، ونجيك في صورة العمية عالي. وكان اللي تفتح البيباني، والوافية بالوفا مسمية، فوق المعالي طبخة الجعلاني، حب المصرون نفس الطاقية. والخايبية شربة العطشاني، في هالفنون والشعر شعبية، وجيت في صحراء باقي ثباني، تدريب انك في ربوع بدية، والعلم والتاريخ والعرفاني. سلقاب للي وسطهن عصرية، وبرش شموخ وزحمة السكاني، تلقى الخضارة بين المبنية وبين الجبال، ومنبع الودياني. هذه هي الطائين والضحية، قلت القصيدة فهلي وحرماني، واجمل بنات الكرة الأرضية. تركي في بيت تقول كنبي جنية؟ كنبي جنية. ما اعتقد انت اللي كتبت القصيدة الجنية. بهذا الوصف من الدقيق والتفاعل، الجنية هي اللي تفضل القصيدة. انا بعطيها ابيات على هذا الكلام اللي قاله. يقول الشعوذة والجن والسحر العماني من وراه،
آخر غرابات العصر ويقول البرقاوي يقول تقول معناه شاعر يجيب الشعر لكن ما تنزف أي حبر الجن تكتب له شعر ولا الشعر من وين جاء؟ وأنا أشوف قولها بالهار لا يمكن يمر للجان اللي يحبها يسري على كل اتجاه حبيبتي أم الطبو اللي لها كل الشعر ما ادري سوالف جن ولا هي سوالف الشعر وانا تراني داهية والكل وفي كل وادي لي حصى والجن الازرق قبلك والجن الاحمر لي حضر اخذت من شمس المعارف لين جنني معاه ولا تزال يحفظ ما فاتني منه سطر والله اني ما هذه ابيات كملها ما انت بطلت طيب بس خلصت دخلت عالم الجن بس لحظة الله عليك دخلني بعالم الجن وبلقي قصيدة عن البنت اللي يقصدها هو وهي موجودة وين ما روحت هي موجودة يقول منه يشوف الجن في عالم اللبس ومنه يحاكي عشقهم والعناية أنا والله خايف إنه يطلع دخان اللي يطلع فيه. وين البخور اللي قبل شوي أختي؟ والله نسيتها راح بعيدة. أحسن أحسن. يقول عقد من الألماس في عمان منثور. ودي أجمع العقد في يدي. وبقول للساحة ولا حد معلوم من شاعر السلطان نجل البقية خلوني الليلة أبا أصير مغرور ولا هي مزودها ولا هي شوية فكرة ترى مني لها عام وشهور وأنا أترجمها حروف أبجدية زرعتها في راسي ومدت جذور ومن زهرت خلت الرحيق ندية لهاجسل مثل النحل ما ابغى قصور وابيات شعري كالعسل في خليه مزيتها وصفيتها ولابها زور تاجي طبيعيه لذيذه وطنيه بجيبها وبعدها وسط جمهور جمهور يعشقني والاسباب هي شاعر ولي حكه فريده ولي حضور وفي مزاحم الشعار لي مجبريه اي والله اني مختلف شعر وشعور اي والله اني مختلف شعر وشعور ولاني مشبهها بخيل ومطيه شاعر ولي نهجي ولا خلط في بحور ولا من اللي يستقي من خويه من نبع فكر ومن زرع يكتب زهور وقصيدتي دايم تقي منطقيه قصيدتي فلته ولا تعطي الشور وانا ترى مغرور شعر وهويه شاعر عماني لا حضر ينصر شمور صفق لها الجمهور في كلمه يوم ان ضربات الزمان جودية اجيال بعد اجيال والجيل مجبور يتنادلوا للمجد وردوا الحمية شجعان ما زالوا وشجعان مقبول قالوا تعيش عمان حرة ابية وعمان ما تغرق ولو تنطر شهور رمست على الجودي وقالت يا حية وعمان ما تغرق ولو تنطر شهور أرست على الجودي وقالت يا حية يا سيدي قاموس مشكور مشكور يا باري النهضة بحكمة ولية يوم انبلق نورك على كل الديجور أعطيت شعب عمان هيبة قوية وشحتنا عمة وخنجر وباكور ووصلت اسم عمان للعالمية قابوس يا تاج الفخر قبلة النور يا جعل يرضيك الإله منك خلصنا من السحر والجني ارجوك برجع البنات سالم الله يرضى عليك كافي سحر الابتسامه اللي وجدت في وجوه العمانيين تفضل خالد المشكله مو في تركي المشكله في الكليه ما سويت معادله جابت كل اهل الشرقيه في المسرح اليوم لا اول لما سالم من اهل الشرقيه انا لاحظت انها اقليه الموجودين بس لما قالوا القصيده الكل تفاعل معها فمعناته هذه شهاده منكم الى اهل الشرقيه ويستاهلون
اولا ان شاء الله نبدا بالسيد سيدي ويشرفني اني ارحب باخوي المخرج والاعلامي خالد الجهيم صاحب غلاف الجهيم والبروجيم واول غلاف شعريه ورجل مهتم بالشعر ويقدم الشعر بكامل الابداع واليوم يحقق نجاح كبير والله يكرمك يا خالد على هذا النجاح. طيب تعالوا من الاخطاء ولا ما تعالوا؟ ما في اخطاء ولا ما في اخطاء؟ طيب اذا كان خطا من تافه ايش تسوي؟ ما له اهميه هذا. طيب نقول اذا اخطا عليك التافه فلا تعطي الموضوع اهميه ما دام اللي خطا ما له اهميه. اذا اخطا عليك التافه فلا تعطي الموضوع اهميه ما دام اللي خطا ما له اهميه. وفيك المصلحه علي الغنم صاحبي مرفوع فلا يشكل في طرح المواضيع اللي جايه. المصلحه علي الغنم يا صاحبي مرفوع فلا يشكل في طرح المواضيع اللي جايه. ترى حد الرجل يدرك من الصفات له مشروع عشان تصير صدمات الزمن عنده طبيعي. ترى حد الرجل يدرك من الصدمات له مشروع عشان تصير صدمات الزمن عنده طبيعيه. إذا شفت الحياة من وجه راعي المصلحة من زرع لذلك كل يوم تشوف نباتة وشلالية يروح بي ويعلم عليك يا ولا حجور يجيك من الهو المسيح في سحرة. إذا شفت الحياة من وجه راعي المصلحة من زرع لذلك كل يوم تشوف نباتة وشلالية يروح بعيد ويعود عليك يا ولا حجور يجيك من الهموم يصيح ويسحب خطاويه. ترى من يعرف المسموح ما يتلوش الممنوع. قناعات مش الرابية مأمورة ومنهية. لذا ما ينفع المرسوم والمجروم والمرفوع علاقة مصلحة ما هي علاقة طيب وحمية وشيخ مع ضعيف الحال والمليان والمرفوع ومسكنا راعي الغلط. سرحنا الشريك ترى النصاب والكذاب مشينا مع ضعيف الحال والمليان والمرفوع ومسكنا راعي الوقفه وسرحنا الشريكيه ترى النصاب والكذاب والدجال والمصدوع علاقته مع المشطوبه الموجوده. ترى النصاب والكذاب والدجال والمصدوع علاقته مع المشطوبه الموجوده تورينا الحياة من المشاكل كل شكل ونوع بعض الأخطاء تجرحنا وبعض الأخطاء منسية نعرف أن الخطأ يبدأ على صدر الزمن مطبوع نعرف أن العذر ما ينفع على صادق النية رفيق ضعيف المرجلة يلقى المراجل مثل حبة الكوع قوية المرجلة يلقى المراجل وقوي المدنة يبدا المراد نارها حي رفيق اللاعبة عند المواقف يحتزم ويفوز رفيق المصلحة يحتاج للنصر والرد رفيق اللاعبة عند المواقف استانس الشباب عليها رفيق اللاعبة عند المواقف يحتزم ويفوز ورفيق المصلحة يحتاج لبصمة وراثية. أنا ترى من يفعل العالم عشان إثارة الموضوع ما هو قاسم نعم لحل بين الناس طالية. إذا شفت السنافي منصدم متضايق وموجوع أكيد الصدمة اللي مرت ما هي بعادية. إذا السنافي منصدم متضايق وموجوع أكيد الصدمة اللي مرت ما هي بعادية. أنا ما قلت لك بانك معي يا صاحبي مخدوع ولكن الكلام اللي بدربانة مواليه ما دام ان الخطا ينشا على المضروب والمسموع يجي الله الدوام في الله. في جديد والله ما قلته ولكن هذا الجديد لامسني انا قناعاتي من خلال تجربه شعريه اتمنى اني
يعني اكيد الحياه خسارات وربح، اتمنى اني يعني اقولها في هذا الوقت. يقول الحياه في كل حاجه من همتها، قبل لا يلهمني الشعر في هواها، اهدي الايام عمر ولا هدتني من تفاصيل الحياه اللي اشتاها. اهدي الايام عمر ولا هدتني من تفاصيل الحياه الا شقاها، عشت صدمات الزمان اللي طوتني بين اهديها وبين اكبر عزاها، كل فكره مرت ببالي خلتني لين قمت اسمع مع العالم صراحه. لين قمت اسمع مع العالم صداها، اعطي الساحه ولكن ما اعطتني، رغم ذلك احترم كل شعراها والوجيه اللي جفتني وخذلتني ما يضايقني سوى قله وفاها، تنمي الايام عمر ولا رمتني بين هديها وبين اجمع خطاها. ما كتبها الله خلتني وراها، مرت الفرصة علي وودعتني ما كتبها الله وخلتني وراها، السوالف كلها ما حركتني ما علي فيبها ولا رداها، والظروف الطاغية ما طيحتني واثق بنفسي على المستوى. الظروف الطاغية ما ضايقتني واثق بنفسي وعالي بمستواها، ابتسامات الجيه ان جاملتني من وساع صدورها ينبت غراها، كل خطوة في حياتي علمتني ابتسم وافرح وسولف وتباهى، والمجالس قبل لا ادرس درستني عيب اسب الناس واكل معاهم. المجالس قبل لا ادرس درستني عيب اسب الناس واكل من عشاها، واليدين الصادمة لا صافحتني يسعد الله صبحه ويسعد مساءه، والقلوب الحامله لا هاجمتني وخساره عشرتي والله معاها. ليه اقول ان الاخوه من هكتني والاخوه كثر راس اعملاها، مو صف الاخوه كثر ما علقتني بين بايعها وبين اللي شراها، والرجال اللي على الحد انصفتني صعب جاري طيبها والحد جزاها، والعيون اللي قبل نبكي بكتني ويش غيرها علي ويش جاها. العيون اللي قبل نبكي بكتني ويش غيرها علي ويش جاها، فوضيات الكلام مرتبتني في نفوس الناس استنشق هواها، مرت الغيبة علي مناسبتني رغم اني كنت بحاجة عباها، مرت الغيبة علي مناسبتني رغم اني كنت بحاجة عطاها، التضاريس الغريبة فهمتني فارقت توقيت عن خط استواها، لو بعض قبل لا يكبر خطاها كلها فوات الزمن ما طيحتني، شوفني متربع في قمة سماها، والله اني ذاهب ولا كلمتني يا ابن سمو. طبعاً ترك الحبس مدى حل شقي، انا مدحتكم كلكم الجمهور كله على راس من فوق، بعدين جمع الكهرباء بعد زعلان كيف يعني شو الكليه ليه؟ يقول في الامسيه بنت العجب لي حكيها، ما ادري من هي الدار لكن بجيها، مزيونه في حسنها شيء مدري تمشي وتقهر كل بنت مشيها، تمشي وتقهر كل بنت بمشيها، تضحك ويصمت كل حرمه وشاعر، قصيده في ضحكها وش عليها فيها الحلا زايد عن اجناس واجناس، حتى البكيه ناس محلى بكيها، حتى البكيه ناس محلى بكيها، مره حضرت طفل اللي جد العب شوي عاف الطفل امه ونادى يبيها، مره حضرت طفل اللي جد العب شوي
أمه نادى يبيها ومرة أخذت سكر اللي درش تشرب الشاي من حسن هذا أبو دلاشة في يديها. أغار يقول هناك من وراتها إذا تشوفها الصبر وغار من أم تشوف أبيها من كثر ما هي يا جماعة جميلة حلمي أنا في العمر أمسكين. أنا ما عندي أي شيء. في قصيدة كتبتها البارحة أعتذر من أقراها ويقول أما المراجل يا محمد بن الذيب يقول أما المراجل يا محمد بن الذيب تولد مع الرجال ما يكتسبها من عادة صغير على في العراقيب عن داني الزلة ومنه لعبها مشرف في وقفته في المواجيب فعله يخاشب كل علي وسحبها لا جاه ضيف انقام لا جاه ضيف انقام يا مفتراحي بيعدل سميع ويقام حلبها ما عليكم زوج لا جاه ضيف انقام يا مفتراحي يا حجر سمين وذيك قامها وحلبها يحشم رفيقه لا حدة العذاري حتى حياته الأخوي ما حسبها يحشم رفيقه لا حدة العذاري حتى حياته الأخوي ما حسبها ما فيه شيء ولا فيها عيب فعولها تغطي خطايا ارتكبها محشوم عن قدر أخوي جهر أو غير صفر شوي محشوم عن غدر قوي جهر او غير فلن تفعوله ولا عالية نسبها ولا رخوم اللي تزاحم على الطيب هذه خساره من يجي في دربها واللي تمرس غدر ما تدري هذا حرام ان حده مع شنبها والسؤال يستاهل محمد بن الذيب من اهل الذيب ولد صرم الحاضرين واحنا في وسط هذه الامسيه اقدم الشكر الجزيل امانه لرئيس ملتقى عمان الشعري الاستاذ فهد السهدي الشاعر والاعلامي الذي يقوم بجهود جباره وخلق من هذا الملتقى تجمع خليجي عربي اتمنى ان شاء الله لاخوي فهد السهدي أن يستمر وأن يلقى الدعم الكامل بحيث أن يكون هناك تواجد أكثر بإذن الله إلى تركي الحبسي بس إن شاء الله يفكنا من السحر والشعر. حياك أنا استنزفت الغزل أصلا أنا ما أكتب غزل بس الغروب ترى أحيانا القدر يورطك مع خالد المحسن وعبد المحسن البرقاوي لكن يلا يقول تقول لي ممكن أضيفك على سناب أنا أقول بطلب لي أنا قصيدة بنك مسقط. لا ما يصير لا سناب. تقول لي ممكن أضيفك على سناب؟ قلت امشري يا بنت يا مصحب الساعة. الصدر يا ساع من لفا يطرق الباب حبيبتي في القلب وأنتوا لها طلع. يقول يا بنك مسقط كل ما فيك جذاب. فلوس اقصد فلوس انا يقول يا بنت مسقط كل ما فيك جذاب واللي يزوره بنت ربي يعين وانت ملاذ احباب واصحاب واغراب وللفقر طينه وللهوامير طينه ما كنت ادله
بس جابتني أسراب شفت النوار اسمع أصحاب السفينة سنين مرت عشت فيها بلا حساب وفي أسبوع واحد صار عندي دنينة كل يوم أزورك وأنت ما تدخل الباب وأنت أوجب كان عندي خزينة بالليل أسحب بالمكينة والأسباب عشان أدخل وأتمقل زينة أمشي إلى الكاشير جنتل وجذاب والعين هذه صوب آخر كبيرة اللي جماله زادني حب وإعجاب قلبي تعلق ثم تزايد منينة أجمل وصوفه نظرة اعتاب وخده مربرب والخطر شفتينه ما يدري مكتب شعره ويتسرب من الاحجاب وموت لما يرفعها عن جبينه كل البنات اللي هنا وكل الاحباب احش فيهم لو مزلي بعينه بنتي يوظف دور وحدي على اغراب وبنتي يوظف كل اللي حوله وسمينه لازم اضيف حساب وصرت كذاب الكذب حيله في عقول الذمينه قالت معاي قروض وش لك بالحساب والقسط يصغر لو نطول سنينه قالت تسلم ثم رفت بالاهداف وصرت الفقير اللي توهق بدينه والقلب منه ما طار واللي يزوره قلت ربي يعيده يقول أنا بختم بقصيدة قصيدة فيها من كل شيء فنختم لا خلاص كل جاسم يقول على النهج القديم مبني بذكر الخالق الرحمن عدد وأعداد قالوها وربي يعرف النية وصلوا على النبي الهادي محمد من نسل عدنان على أهله على صحبه عليهم أفضل تحية سلام يخص أحبابي سلام الباقي العربان وأهلا بالحضور اللي تجمع لي الأمسية تجمعنا على فرحة حاولنا وباللحظات وبعدها نفتر قلوبنا بالحب مطوية أنا يا راكب اللكسس وأنا يا راكب النيسان ولي يسرق على خيله ولي يركب على مطية قصايد تطرب الخاطر قصايد قالها الشيبان قصايد ما نسيناها قصايد جاتنا حية قتلها من يقلدها قتلها الشاعر الكسلان كذا هو يقتل الفكرة وللأشعار حرية وأحدث غير الموجة وقالوا شعركم في عمان بقت في بطن شاعرها عليها شاعر رمزية يقول الموجة مخطر وطار ولا لقى بستان وضو الشمس يصفعني ولا حصلت شمسية تعالوا نقلب الصفحة على نهجي بجيب الآن وأقول أنا وأشبعكم أنانية إلي سنتين متغير وما أخذ من غرور ألوان عصرت كبود حساني قبل ما تلوي يدي أنا ماني مثل غيري يقول عليك بالحقران أنا ما بيت الضربة أرد الصاع عصرية أجي شامخ أجي وافي أجيلك من شي طربان عماني في عهد قبطوس عايش ما وجد نقصان لقى كل شيء متقشر ومتوفر بكمية ثلاث أشياء ما بيها وجدني دون ما حسبان ثلاثة مبتلي فيها وهي فتنة وهبلية سحرة بنات خلق الله وسيم وشاعر وبطران ولا وهي فتنة وهبلية سحرت ابنات خلق الله وسيم وشاعر وبطران ولو اني ادي شاعر مشاعر جات عفوية انا البي من 8 سنين اردد كلمة الشبان ابى اتزوج رومانية ابى اتزوج انا البي من 8 سنين اردد كلمة الشبان ابى اتزوج رومانية ابى اتزوج عمانية قلوب كثير تعشقني وتتفطر من الحرمان إلين الله بلانيبة وطحت في يد شامية سحرني طول رقبتها سحرني حسنها البتان ولا أقدر أوصفها وصوف الزين مخفية نعم به شجرة يثمر عليها التوت والرمان ولا يخرب ولا يسقط مفاتنها طبيعية سرحت في طولها الفارع إلين وصلت للخلجان عجبني بحرها هادي
مراكبها شراعية نويت اني اكلمها وانا خايف وانا خجلان اقدم رجلي بخطوة وترجع دون حسية عيوني بالتكي تاكا يمين يسار في الميدان ولا اقدر اعرضها ترى الاهداف حصرية مشت بس كيف اردمها ولا اعرف حكي لبنان بأسلوب ازدواجية تقدمت أكثر منها تبسمت وطلبت الباب وقالت مو معي خلص وتتبسم قلت لي على فمك بابي منها وأنا عطشان وضحكت ضحكة تقتل عطتني منها شوية ترى ما تقول وش عندك ربت على الطيب والإحسان تقل بدي وما بدي سوالفها جنونية ترى ما تقول وش عندك ربت على الطيب والاحسان تقول بدي وما بدي سوالفها جنونيه ترى ما تقول لك راوي تقول الله شو حيان ترى ما تقول لك راوي تقول الله شو حيان ترى حيان متغير وزايد هالحلاقيه اهم شيء يوم قالت لي انا حبيت فيك عمان وانا من يعشق بلادي احبك 100% أنا ختمت ولحد يسألني بعد الأمسية عن بنك مسقط الفرع وعن الجمالية وعن بعد كل أمسية لازم تحقيق يصير فكله خيال يعني أعترف من الحين أو أخطف سمعت أحمد بن بشير أشكركم على العصير تبي فلوس تبي بنات تبي ما يصير خل شيء لنا يقول اكرم على البنت لا زادت بلاغتها اكرم على البنت لا زادت بلاغتها وعشان على البنت لا زادت التدليع واللي تخبي خطاها بابتسامتها تضحك على غير ما تضحك على سبيل اكره على البنت لا زادت بلاغتها واشهد على البنت لا زادت التدليل تسعى بتجميعها تسعى بتوزيعي واليوم من عقب ما عاشت ضيقتها اسعى بتوزيعها تسعى بتجميعي اليوم من عقب ما عاشت ضيقتها اسعى بتوزيعها تسعى بتجميع اموت ما عشت لحظه نشرتها دام الهوى واختصار اخر مشاريعي ما تدري اني ما تدري اني كرهت الحب سبتها لعاد للحب طاري في ملابيع اشعلت عن هاتسي في الحب غيبتها واشعلت فكري ادور عن منافيعي دام المحبه كذا ماني بعزتها ماني ناقص تكلم لي مواجهي اكره انا البنت لا زادت بلاغتها واموت في البنت لا زادت في تدليعي واللي تخفي خطاها وابتسامتها تضحك على غير ما تضحك لا الشباب انتوا بس صفقوا ما لكم شغل بالبنت حتى لو كنت اطلع ما طلعت والوقت هذا ما راح تطلع قول صاحبي لعند بوك الناس صيح صاحبي لعند بوك الناس صيح وخذ ما قلته وحطه ما شيتك كان خايف بيتك بقلبي يطيح طبق روعي دعم سور بيتك كان خايف بيتك بقلبي يطيح احتفظ روحي ودعم سور بيتك انت اول واخر الحب الصحيح تسقي عروقي غلا حتى ارتويتك في لسانك تقلب الشعبي فصيح في هدوءك صحوتك تشبه مبيتك نظرتك اشعاع للكون الفسيح وضحكتك ترسم ملامح امنيتك خطوتك تعذب الهم وتزيح كل ما تقدر
حاسس اني مشيتك جيتك من غربة ايامي جريح وانت صحيت المشاعر يوم جيتك جيتك من غربة ايامي جريح وانت صحيت المشاعر يوم جيتك تدري وش يفرقك عن غيرك صريح لجل هذا بعت غيرك واشتريتك تدري وش يفرقك عن غيرك صريح لجل هذا بعت غيرك واشتريتك تدري وش عذب خطاي انك تبيع غلطتي وتقول يا عمري فديتك تدري وش عذب خطاي انك تبيع غلطتي وتقول يا عمري فديتك تدري ليه الهم غادينا في حيح شافوا لا طحت من همي نصيتك كل ما هزت قصون الشوق ريح التفت والقاك وافرح لا لقيتك لو يكون الوقت في وصلك شحيح لا تفكر يوم في غيابك نسيتك ليلك المجنون فيني يستبيح كل شوق داخلي حتى سريتك اجلس بقلب وخلك مستريح دامي من الحب والشوق احتويتك انت ما يكفيك من شعري مديح قبل تقراني بحاسسك قريتك صاحبي لا عذبوك الناس صيح وخذ ما قلته وحطه ما نشيتك كان خايف بيتك بقلبي يطيح قبل روحي لا عنسوا بيتك قبل أن أنتقل للشاعر المنتصر أهدني طبعاً الإخوان على انطلاق قناة الملتقى الشعري في اليوتيوب وأتمنى منكم الدعم والمشاركة لهذه القناة وهي منكم وإليكم قناة عمانية كذلك أهدني أخوي خالد الجهيم على أول قناة إلكترونية شعرية إعلامية تحتاج منكم أيضاً الدعم والاشتراك الآن للأخ منتصر البلوشي يقول تهويذة نغرة من الدر والماس واجمل حروف الليل قلبي طلبها الناس تحلى بالذهب والجواهر وهي تحلي يا جماعة ذهبها قالوا بنات الكون تهرب إذا جات وشلون ما تغار النساء في قربها بنت تحط رموش وتزيد الألوان وهي بدونك حال يذبح هدفها يقول لا ينكسر خاطرك مني دقيقة انت الذي زعله ابد ما نطيقه من زود حسنك بين هالناس يا زين حتى ان حليك صدق يا ابوي رحيقه انت الوحيد اللي الذهب ما يحليه لان الذهب ياخذ من ايدك بريقه يقول يا دام قد حنا وملبس كريبان حسنك تعدى حسن كل المزايين ارجوك ثم الزين خايف اذا بان تخلي العالم شوفك مجانين سامح حسين طلب مني قصيدة إن شاء الله حاضرين يقول ما أذكر أني جيت الكراهية الذوق إلا لقيتك تنتظر لهفة وشوق تناظر الساعة عسى الوقت يجري وتوقف الساعة اللي أجيت برفوق أتذكر أوصاف الحلا مالها حد طولك رزين وزاهي بذيك العذوق لا تعرف الموضة ولا تقلد الناس لأن لبسك يرغر موضة السوق لا تعرف الموضة ولا تقلد الناس لأن لبسك الغلا موضة السوق أتمنى تشوفك يا بعد كل من كان وفي قربك انسى الهم والضيق والعوق نسهر ألين الشمس تهجم سهرنا حتى يدفك النور الأبواب والفوق نرسم تفاصيل الأمل مع بعضنا ونلهي بعد يا صاح والهم ملحوق ما مل من جلستك لو نجلس سنين لأن أنت غير عن كل مخلوق وما شفت مثلك لا حشر يوم يا صاح لأن أنت غير عن كل مخلوق محشوم قدرك لا حشف يوم ما هان وعن غيرك أنت القلب يا صاح مرفوق توقف بيوت الشعر حشمة وتقدير للي طيوفه خلت القلب مسروق محلى حبيبي ألف تصبح على خير ومحلى صباح الخير في وقت الشروق أستبيحكم العذر تبقون جالسين بعد إذنكم تماشيا مع السوشيال ميديا تبقون الشعراء في هذا المكان كل واحد معه تليفونه وأيضا معاكم أنتم تليفوناتكم وأنتم جالسين في أماكنكم تفضل تركي
العفو احنا بنعطيكم ظهرنا ولكن راح تطلعون معانا بالكاميرا. سيلفي مع احلى جمهور الكلية. شكرا للجمهور عمان وصول يا عمان كل يوم وانتم عمان. شكرا لكم، شكرا لحضوركم، ونتمنى ان شاء الله ان نكون قد وفقنا في هذه الأمسية. شكرا لكم جميعا. الفاتح